السلام عليكم، معاكم تاني في الفيديو الثالث من سلسلة تعلم البرمجة للمبتدئين. النهاردة هنتكلم عن واحد من أهم المفاهيم في البرمجة وهو المتغيرات variables. متنسوش تشوفوا الفيديوهات اللي فاتت علشان تفهموا الأساسيات اللي بنبني عليها، ويلا نبدأ على طول. وفي آخر الفيديو هقول لكم على معلومة مهمة عن المتغيرات. لو كنت لسه مبتدئ خليك معانا. إيه هي المتغيرات؟ بكل بساطة المتغيرات هي زي صناديق بنحط فيها بيانات علشان نقدر نستخدمها أو نغيرها في البرنامج. الكمبيوتر بيخزن البيانات دي وبيقدر يرجع لها لما بنحتاجها. تخيل إنك بتشتري حاجات من السوبر ماركت وبعدين بتحطها في أكياس عشان لما توصل البيت تقدر تستخدمها. الأكياس دي هي المتغيرات اللي بتخزن فيها الحاجات دي. فكر معايا، إيه البيانات اللي ممكن تحتاج تخزنها في البرنامج؟ زي اسم المستخدم أو رقم السري مثلا. لو عندك فكرة اكتبها في الكومنتات. ليه بنستخدم المتغيرات؟ المتغيرات بتساعدنا على تخزين البيانات دي بشكل منظم وسهل، بدل ما نكتب البيانات دي كل مره بنخزنها في متغير ونرجع له وقت ما نحتاجه. ده بيوفر وقت ومجهود. لو بنبني برنامج لحساب درجات الطلاب هنحتاج نخزن اسم كل طالب ودرجاته في متغيرات بدل ما نكتب الاسماء والدرجات كل مره. نستخدم المتغيرات دي ازاي؟ بنسمي المتغيرات في لغات البرمجه لازم نختار اسماء مناسبه للمتغيرات، زي ما بنسمي الملفات على الكمبيوتر باسامي واضحه. لازم نسمي المتغيرات باسامي تدل على البيانات اللي بتخزنها. لازم الاسم يكون واضح ويعبر عن نوع البيانات اللي فيه، ما يكونش فيه مسافات. وعادة بنستخدم الكامل كيس ودي طريقة للكتابة، وفي طرق كتير زي السناك كيس والكباب كيس وغيره. المتغيرات مش كلها زي بعضها، في انواع مختلفة من البيانات اللي ممكن نخزنها في المتغيرات. الانواع دي بنسميها انواع البيانات داتا تايبس. اشهر الانواع هي الارقام، النصوص، القيم المنطقية. الارقام نمبر زي 5 او 3 و14 من 100. النصوص string زي يحيى او هلو وورلد. القيم المنطقية بوليان زي ترو او فولس. مثال عملي، لو بنبني برنامج بسيط لحساب سنك هنحتاج نخزن تاريخ ميلادك في متغير من نوع رقم واسمك في متغير من نوع نص. ازاي بنستخدم المتغيرات في الكود؟ في اي لغه برمجه بنعلن عن المتغيرات وبنحجز مكان ليها في ذاكره الكمبيوتر. خلينا اديك مثال بسيط. في لغه بايثون هنعمل متغير لتخزين اسم المستخدم وبعدين هنظهر الاسم ده في الشاشه زي كده. مش عايزك تركز في اي كود حاليا، ان شاء الله هعمل سلسله بعد السلسله دي لتعلم بايثون للمبتدئين واشرح فيها بالتفصيل كل حاجه. يلا بينا نكمل. في حاجات لازم ناخد بالنا منها. الفرق بين المتغيرات المحليه والمتغيرات العالميه. المتغيرات المحليه بنستخدم فيها جزء معين من الكود، اما المتغيرات العالميه بنستخدمها في البرنامج كله. الخطأ في استخدام المتغيرات، لو نسيت تعلن عن متغير او كتبت اسمه غلط الكمبيوتر مش هيفهم وهيظهر لك خطأ. لو حاولت تستخدم متغير مش موجود الكمبيوتر هيقول لك معلش انت ما اديتنيش التعليمات الكامله. اتاكد انك بتسمي المتغيرات باسامي واضحه. حافظ على ترتيب الكود وما تستخدمش متغيرات مش ضروريه. لو محتاج تستخدم متغير في اكتر من مكان فكر ازاي تعلن عنه بشكل عالمي. نصيحة اضافية، ما تستخدمش متغيرات بنفس الاسماء في اماكن مختلفة، هتتلخبط وهتواجه مشاكل في الكود. في الفيديو الجاي هنتكلم عن حاجة مهمة جدا بتكمل فكرة المتغيرات وهي الجمل الشرطية conditionals. هنتعلم ازاي نتحكم في سير البرنامج بناء على شروط معينة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان تكونوا اول ناس تشوف الفيديوهات الجاية. ده كان الفيديو الثالث في السلسلة. اتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا فكرة المتغيرات واستخدامها في البرمجة. لو عندك اي سؤال سيبه في الكومنتات. شكرا ليكم واشوفكم في الفيديو الجاي والسلام عليكم.